مساء الخيرات عليكم. يا ترى الصوت واضح يا جماعة؟ آسف على التأخير. بسم الله الرحمن الرحيم. مم. الصوت واضح؟ حد بس مساء الخير. كده واضح. كل سنة وانتم طيبين، وكل يوم اتنين وانتم بألف خير وصحة وسعادة. مع ويبينار جديد، وإن شاء الله نعمل بارت 2 لو قعدنا حضراتكم بيه في السكالب برودكتس. أكدوا لي بس قبل ما نبتدي المحاضرة إنه كله تمام كصوت يعني. تمام. طيب احنا النهارده هنبتدي المحاضرة. معرفش حضراتكم حضرتوا المحاضرة الأولى ولا لأ، اللي هي السكالب برايتس. في المحاضرة الأولى اتكلمنا عن الأسباب وحجم المشكلة، وإن ده everyday practice، وإنك لازم تبقى minded بالكلام ده بشكل جيد جدا. أتمنى إن الجميع يكون يعني اللي حضر حضر، أو حتى يكون راجع الجزء الأول. الجزء الثاني النهارده هيبقى أهميته وفايدته في الباثوفيسيولوجي، تفهم ايه اللي بيحصل في البرورايتس، ايه الريسبتورز، ايه النيرفز، النيرفات دي جايه منين ورايحه فين. لما تفهم ده هتبدا تعرف تعالج ازاي، علشان الادوات العلاجيه اللي حضرتك هتستخدمها لازم تكون مبنيه على فهمك الاتشنج ده بيحصل ازاي وليه، وايه اللي بيعلى وايه اللي بينزل، وانت بتحاول تبالانس في التيشوز ازاي، خصوصا النيورولوجيكال اتشنج والسايكولوجيكال اتشنج، الحاجات اللي ليها نيورولوجيكال باك جراوند، مش الدرماتولوجيكال قوي يعني مش حاله لايكن بلانو بايلاريس اكيد لازم تحقنها انترا ليجنال ستيرويد او تدي لها بلاكينيل، مش حاله سورايسيس تديها انتي سورايتك ميديكيشنز، مش ده اللي اقصده قوي. حالات السكالب برايتس اللي ليها نيورولوجيكال ايتيولوجي. اتكلمنا كمان في الايتيولوجي ده المره اللي فاتت، وقلنا ان ازاي واحد يبقى عنده ليمفوما ويجي لك يهرش براسه. فعلى سبيل المثال، على سبيل السيستميك ديس اوردرز اللي ممكن تعمل السكالب برايتس وهكذا. فعشان كده الجزء الاول من المحاضره ده في غايه الاهميه، والنهارده هنتكلم على المحاضره رقم 2. طبعا يسعدني يكون معايا ضيف عزيز واخ جميل، اخونا دكتور محمد من العراق، محمد كريم العراقي. راجل معايا هنا في العياده من اول اليوم. يعني تعالى سلم على الناس بقى يا محمد. دكتور محمد معايا من اول اليوم يعني، ومصلوب صلبه محترمه. شرفنا والله دكتور بيك، شرفنا. ربنا جدا يخليك. مستمتع معك والله، مستمتع جدا. ربنا يحفظك يا دكتور محمد. شفنا حالات كتيره النهارده يا دكتور محمد، صح؟ والله ما شاء الله، يعني حالات كثير، يعني ضعفتني 5 كيلو. نحفتك 5 كيلو، ماشي يا سيدي. ربنا يحفظك يا رب. الله يخليك. امبارح هحكي لكم حكايه، قبل واحكي لك حكايه يمكن انت ما سمعتش القصه دي قبل ما ابتدي المحاضره. المريض ده جالي امبارح في عياده مصر الجديده. هي مريضه ست كده راقيه جدا وشغاله في مجال الاعلام، يعني حد معد برامج او حاجات زي كده. وداخله العياده بست شيك جدا وشعرها كمان جميل وبلوند وجايباه على جنب كده. فعماله تحكي لي بقى قصه وهيستوري من 15 سنه. يا دكتور انا عندي مشكله، انا بهرش في راسي، والله هذا حدث امبارح. يعني الا ما سعفنيش الوقت احط صورها حتى في محاضره النهارده. انا بقالي 15 سنه بهرش في راسي هرش عنيف جدا. الاول تاهوا مش عارفين تشخيص، ده بنص كلام المريضه، ولدرجه اخذوني مؤتمرات في مصر ويعملوا زي دراسه عليا والموضوع كبر خالص. وبعدين بدات افقد شعري طبعا في الحتت اللي في النص هنا، وابدا الاقي اماكن بدون شعر، واللي يقول لي ثعلبه، واللي يقول لي حاجات، واللي يقول الثعلبه بتهرش، واللي بيقول الثعلبه ما بتهرش، والقصه طويله عريضه. فين اما خدوا عينه مني واكتشفوا ان انا عندي حزاز الراس، لايكن بلانو بايلاريز. وللاسف هي جايه لي طبعا شعرها الجميل البلوند ده كان عباره عن ويج، باروكه لابساها. ولما كشفت طبعا وشالت الباروكه طبعا
الوضع كارثي جدا. سيكاتريشيال الوبيشيا ترنت اوت، يعني سيكاتريشيال الوبيشيا خلاص الوضع انتهى تقريبا. كل المنطقه اللي تحت ايدي دي كان يعني سيكاترايزد، وجايه ستيل على هوب وبتسيك يعني اي هوب ان شعرها يطلع تاني. اعتقد من السيناريو اللي انا سمعته امبارح ان الاندر استيميشن لحته الهرش اللي كان بتحصل لها، وكل ما اروح لدكتور ده انا شعري بيهرشني، لا ده قشره، لا خدي انتي داندرف، لا خدي شامبوهات، وقعدت في القصه دي سنين. اول 3 4 سنين لحد ما بدا الشعر يقع بجد وبدانا ننتبه بجد، فتاخد بقى باثولوجي وتعمل لها اللازم وقتها، وطلع ان دي حاله لايكن بلانو بايلاريز، وللاسف كان بقى ليت برزنتيشن. فده حصل معايا امبارح يعني. طيب فنبتدي المحاضره. طيب انا بهرش، سيبك بقى من السكالب برايتس، بشكل عام انا بهرش. الهرش ده سببه ايه، او ايه الباثوفيسيولوجي اللي ممكن يكون فيه؟ انا عندي نيرفز، لازم اكون عارف النيرفات دي نوعها ايه واسمها ايه، وبتنقل الاشارات العصبيه ازاي والفين وازاي بتطلع للمخ، لان انا اكيد ممكن اشتغل عليها بادويه تعمل لها بلوكينج. لازم ابقى عارف الريسبتورز بتاعه الاتشنج في التيشوز، علشان ابسط شيء احنا عندنا الانتيهستامين، ده ابسط شيء. بس هل الهستامين كل حاجه؟ وهل الاتش ريسبتورز او الهستامين ريسبتورز اللي هم 1 و3 و4، طبعا اللي موجود في السكين 1 و4، هل هم كل حاجه؟ ولا في ريسبتورز تانية وفي بلوكرز تانيين وحاجات تانية نقدر نستخدمها حتى علاجيا علشان نقفل الريسبتورز دي، وبالتالي تقدر تحسن من حالات الاتشنج دي. وما بينهما، ما بين الريسبتور والنيرف اللي بينقل الاشارات العصبيه، بينهم بقى كيمياء، في كيميكال ايجنتس، في اميونوموديوليتورز، في انترليوكنز، في سيتوكاينز، في بروتينز، في حاجات كتيره جدا بتلعب ما بين الريسبتور وما بين النيرف. والحاجات دي بتستيميوليت ريسبتور، بتعمل بلوكينج للريسبتور، بتعمل انتاجونيزم، بتعمل اجونيزم، بتعمل حاجات كتيره جدا. وبرضه هي مهمه في دراسه الحكه والهرش، اللي هو not fully understood till now. يعني رغم كل الاكتشافات اللي هعرضها على حضراتكم لما تشوف الباثوفيسيولوجي، وبالتالي ده بيرفلكت على العلاجات اللي كل شويه بتتطور كانتي اتش ميديكيشنز، لا ده لسه الموضوع برضه not fully understood. فبالتالي احنا كدكاتره جلديه المعروف عننا بنعالج امراض الاتش ده. حتى المريض العامي بيدخل يقول لك انا ههرش ولا انا ما بهرش. فبالتالي الاتشنج ده از كونسبت بشكل عام، يعني اخرج بره موضوع سكالب برايتس بقى. ما ينفعش تكون دكتور جلديه شاطر وما انتش عارف الباثوميكانيزم للاتش ده. يعني ده حاجه حتى في الامتحانات تسقط او تنجح. لو انا اتصور قاعد وقدامي حد همتحنك يا محمد دلوقتي، واقول لك هو انت تعرف ايه عن الاتشنج كده، النيرفز بتاعت الاتشنج ولا الريسبتورز، قول لي 3 ريسبتورز ولا 4 حتى للاتشنج، وما تجاوبش، لا في مشكله. لان ده بينعكس على الار اكس زي ما هنشوف بقى النهارده، والعلاج اللي هنستخدمه. انتوا معايا يا اخوانا ولا ايه؟ اللي فاهم حاجه يقول واللي مش فاهم يقول. طيب طبعا انت محروم من ما تيجي تقعد جنبي هنا هات كرسيك وتعالى. هات تعالى بس، تعالى هنا، تعالى عشان تشوف البرزنتيشن. انت هتقعد كده غيبا. كلامك لا لا تعالى تعالى البرزنتيشن، تعالى جنبي هنا تعالى. بصوا يا جماعه، الصوره دي صوره عظيمه شويه. تعالى كده يا دكتور محمد عشان دي صوره انا لقيتها في تكست بوك محترم، وفي حاجات احنا رسمناها بالايد زي ما شرحت لك النهارده. احنا علشان توصل المعلومه ممكن ترسم بخط ايدك. كم النيورولوجيكال كومبوننت في جلدك كبير قوي. من اول، تعالى نبتدي من الشمال كده من فوق، الفري نيرف اندنجز اللي بتحس البين والهيت والكولد، والريسبتورز بتاعتها اسمها نوسيسبتور. على فكره في ناس بتسلم عليك يا دكتور محمد اهو، دكتوره الاء عارفاك على فكره. قلت لك دكتور محمد من الموصل، محمد زميلنا من الموصل، دكتوره الاء وانت موصلي. ماشي يا عم. والدكتور مصطفى كمان، يعني انت بقيت مشهور اكتر مني يا عم. سلم على الناس. ربنا يحفظك. اهلا وسهلا دكتور علاء، اهلا وسهلا. اهلا بيكم اخواننا من العراق. انا لسه بقول لك النهارده اي والله
الدكاتره العراقيين نجباء فعلا. وعندي حتى هعرفك على الطلبه الوافدين عندنا في طب الازهر، العراقيين شاطرين جدا، نابغين، صوتهم عالي، ده اللي بيميزهم. يعني بحس ان الصوت عنده عالي، صوت جهوري، يتكلم كلام منضبط، اللغه كويسه. يعني فحاجه جميله والله، نتشرف بزملائنا من العراق، يعني ربنا يحفظهم. يبارك فيك ويوفقك ان شاء الله. يا رب. الطلبه هاي خطيه، نحن بنعتبر. ربنا يحفظك يا الله رب. يعزك ويحفظك. فعندنا الفري نيرف اندنجز دي اول نوع، والريسبتورز بتاعتها اسمها النوسي سيبتورز. النوسي سيبتورز اللي بتحس بالالم وبالهيت وبالكولد. الميركل سيل او الميركل ديسك. الميركل سيل حتى الان كفانكشن نوت فولي اندرستود، بس هم برضو بيقولوا ان الميركل سيل اللي موجوده في البيزل سيل لير لينكد للميركل نيرفز، وان دي مسؤوله عن نوع من انواع التاتش. يعني التاتش نوع من انواعه. عندنا الكروز اند بالب، دي معروفه برضو الكرود تاتش. الهير فوليكل الروت بتاعتها ليها نيرفات، وهنتكلم عليها دلوقتي، اسمها لانسيوليت نيرف اندنجز، بتلف حوالين الشعرايه زي سربنتينه الايه، الثلاجه. مش عارف تعرف السربنتينه ولا لا، اللي هي المنصور اللي بينقل الفريون. اعرف اللوب ده. اعرف مصري بقى. فتلاقي هوريها لك دلوقتي، بتبقى اللي هي لفه حوالين الشعرايه علشان الاكسلريتور موشن. يعني الشعر ده لما يروح ويجي يحس بيه النيرفات دي، اسمها لانسيوليت نيرف اندنجز. وده ممكن تبقى امبليكيتد في تراكودينيا. العيان اللي بيجي يقول لك انا سرح شعري اتوجع، يقول لك انا في وجع وانا بسرح شعري. وفي عندك الميزنرز كورباسلز والبيسينيان كورباسلز والرافيني، دي الحاجات ده بيزك هيستولوجي. طيب لما نيجي بقى لشغلنا احنا في السكالب، دي البتاعه دي احنا رسمينها، دي مش موجوده في كتاب، احنا اللي رسمين الرسم ده. قلنا ايه بقى؟ عندنا 4 نيرفات امبليكيتد شويه في احساس الاتشي. الفري نيرف اندنجز اللي احنا قلنا عليها، اللي هي الريسبتورز بتاعتها النوسي سيبتور. الميركل نيرف اندنجز، اللانسيوليت اهو لفه زي السربنتينه، زي البتاع اللي في الثلاجه في الظهر دي، عامله كده خلاص. والرافيني كورباسلز. ال4 نيرفات دول هم المسؤولين عن نقل الاتشنج في الباث واي بتاعه. طيب النيرفات دي وضعها ايه؟ هي نوعين، unmyelinated type C او thinly myelinated type A دلتا. يبقى النوعين دول علشان حتى الاسئله الام سي كيو هم اللي بينقلوا النيرفات دي. يعني نيرفات of slow conduction velocity، يعني الفيلوسيتي ما هياش سريعه. وسبحان الله انت لما تتخيل مع نفسك احساس الاتشنج، هو مش احساس، مش زي احساس حاد بالظبط، يعني شويه بيسلو ان ايفوليوشن، يعني بيطلع سنه سنه، فبيتنقل عن طريق الانمايلينيتد تايب سي فايبر او الثينلي مايلينيتد اي دلتا، اللي هم في الرسمه دول زي ما هم قدامكم كده. وبعدين بص الاشارات العصبيه بتطلع كده تمشي في النيرفات دي. وبعدين النيرف ده ما هو الا عباره عن اكزون الديل بتاع الخليه العصبيه. والخليه العصبيه من اطول الخلايا في جسمك. ده انت الخليه جسمها يبقى في الدورسال روت جانجليا هنا جنب الفرتبرال كولم من ورا كده، وكل الاكزون بتاعها ده طويل طويل ماشي كل النيرفات دي لحد ما يبقى ديستريبيوتد في البريفرال تيشوز بالمنظر ده. من اطول الخلايا في جسمك هي الخلايا العصبيه، دماغها هنا، علشان بس نرجع للبيزك زي زمان هيستولوجي وفسيولوجي. وكل دي اكزونز بتتنقل الاشارات العصبيه من الريسبتورز للاكزونز لحد الدماغ بتاعت الخليه. ومن دماغ الخليه يطلع حاجه اسمها السينابسز او الدنتريتكس او الدنترايتس، وتعمل سينابس مع الهورن سيلز اللي جوه السباينال كورد. وبعدين تتنقل الاشارات جوه السباينال كورد للناحيه الثانيه من جسمك، وتطلع في الكونترالاترال سباينوثالاميك تراك لحد ما توصل للابر سنترز في البرين. ويبدا المريض يحس بالاتش، وبعدين يبدا ايه بقى؟ يطلع، شايف الايد اللي احنا راسمينها دي، اللي هو يطلع بقى ريفلكس ان انت تبتدي تخرج. طيب وليه لازم اوجع دماغي في الباث واي ده؟
هنعرف دلوقتي في الميديسن في العلاج بقى، ما انت لازم تفهم الدنيا بتحصل ازاي عشان هتعرف العلاجات شغاله ازاي. طيب احنا قلنا عندنا نوعين من الفايبرز، النيرف فايبرز، بنقسمهم للانمايلينيتد اللي هو بيسموه تايب سي، او ثينلي مايلينيتد عليه مايلين شيس خفيف تايب اي دلتا. ساعات نرجع نقول لك لا ده مش بس كده، ده انا عندي هيستامينرجيك باث واي ونون هيستامينرجيك باث واي. يعني عايز تفهمها ازاي دي؟ يعني في باث واي معتمد على الهستامين والهستامين ريسبتورز والقصه دي از ا باث واي من اوله لاخره، وفي حاجات نون هيستامينرجيك، فبالتالي حتى الانتي هيستامين از ا ميديسن ما ينفعش معاها، لا علاج ولا يفيد بحاجه. زي بعض انواع الارتكاريا اللي بتبقى مش مبنيه على الهستامينرجيك حتى باثوجينيسيس، وتحتاج ان انت المريض ده تلحقه حتى بالادرينالين في لو جاله شوك لا قدر الله او جاله انافيلاكسيس، الانتي هيستامين ما تعملش حاجه. بص الصوره دي كده، انا عايز اقول لك ان في هيستامينرجيك اتش ونون هيستامينرجيك اتش. الهيستامينرجيك معتمد على الهيستامين از ميدياتور او اميونو موديوليتور او كيميكال رياجنت موجوده في التيشوز، والريسبتورز تحت اهي اللي هي الاتش 1 والاتش 4. وفي النون هيستامينرجيك اتش اللي معتمد على حاجات كتير قوي، اللي انا هسرده ده فيض من غيض زي ما او غيض من فيض، زي الميجور بيزك بروتين، الايزينوفيل كاتايونيك بروتين، السبستانس بي، وكل ده مهم علشان التريتمنت، علشان العلاج. فبالتالي دي كده بس مجرد تذكره بسيطه. طيب نيجي بقى للكيمياء، الاميونوموديوليتورز. احنا اتكلمنا على الريسبتورز او النيرفات الاول، لسه ما جيناش للريسبتورز قوي، وهنتكلم على الكيمياء وهنتكلم على الريسبتورز بعد شويه. الكيمياء الاميونوموديوليتورز اللي موجوده في الليله دي او في التيشوز اللي بيحصل فيها اتش، يا اما سيتوكاينز يا اما نيورو بيبتايدز ونيورو ترانسميتر. السيتوكاينز مينلي الفوكس كله على تي هيلبر 2 بروفايل اللي هو الانترليوكين 4 و13 و31، والانترليوكين 33 والثايمكسترومال ليمفوبايوتين دي ما بتطلعش من التي هيلبرز خالص، دي بتطلع من الكيراتينوسايت، من الدامجد كيراتينوسايت. لو تفتكر كنت عملت محاضره ظريفه كده في السورايسيس وفي الباثوجينيسيس برضو المعقد بتاعه عشان نفهم العلاجات الجديده البيولوجيك، واتكلمنا في نظريه البيضه ولا الفرخ. هو الدامجد كيراتينوسايتس دي هي اللي بتستيميوليت الاميونيتي انها تيجي الاميونولوجيكال سيلز والقصه دي، ولا الاميونولوجيكال سيلز هي اللي بتيجي الاول وبعدين تستيميوليت الدامج اللي بيحصل في الكيراتينوسايت بعد كده؟ نظريه البيضه ولا الفرخه اللي عملناها. فكأن الانترليوكين 33 والثايمكستروما الليمفوبروتين ده بيطلع من الكيراتينوسايت. الانترليوكين 17 و22 عشان الناس اللي بتقول لك السورايسيس نوت اتشي، السورايسيس از ان اتشي ديرماتوزيز بيهرش. والانترليوكين 17 و22 معروف اهميتهم في الباثوجينيسيس اوف سورايسيس حتى كعلاج. السيكيبينوماب اللي هو الكوزنتكس انترليوكين 17، ولا الانترليوكين 22 اللي هو التريميفايا والحاجات الجديده السكايريزي اللي طالع جديد. فبالتالي لا دول امبليكيتد في الاتش زي ما انت شايف. النيوروبيبتايدز السبستانس بي، الكالسيتونين جين ريليتد جين ريجوليتنج بروتين، النيرف جروس فاكتور، الكاليكرين، التريبتيز، الكاسبسين اس. الحاجات دي كلها مهمه علشان المانجمنت زي ما هنتكلم كمان شويه. يعني الحاجات دي ممكن يتعمل لها بلوكيد ويتعمل لها داون ريجوليشن، وبالتالي تقدر تدي علاجات للاتش تبقى كويسه خالص. طيب برضو الصوره دي احنا اللي رسمينها، نظريه البيضه ولا الفرخه، اللي هي ايه بقى؟ انا عندي ابيثيليال تيشوز او الكيراتينوسايتس متهمه، كنا زمان بنقول ان هو الضرب كله بيجي فيه، يعني الاميونولوجيكال رياكشن يحصل يضرب يا عيني الكيراتينوسايتس، يعمل بقى يخليها تتجنن وتعمل هايبر بروليفريشن في السورايسوس، او تعمل السيفات بودز في اللايكن وهكذا يعني. لكن لا، هي امبليكيتد وبتسكريت الكاسبسين اس والسايمكستروما الليمفوبايوتين والاندوثيلين 1 والانترليوكين 33 زي ما انا لسه قايل.
ده كأذا كريتينوسايت. الاميونولوجيكال سيلز اللي بتبقى موجوده في كل الاتشنج او في التيشوز اثناء وجود الاتشنج، التي هيلبر 2 زي ما قلنا، والايزينوفيلز بتطلع النيرف جروس فاكتورز والبروتييزس والليوكوتراينز. علشان كده الليوكوتراين بلوكر ممكن نستخدمه في العلاجات، والروس اللي هو الرياكتيف اوكسجين سبيشيز. الماكروفاجز بتطلع تي ان اف الفا والنيرف جروس فاكتورز والانكفالينز والحاجات دي. حتى الخليه العصبيه نفسها، الاعصاب نفسها بتطلع السبستانس بي والكالسيتين جين ريليتد بيبتايد، وده لينكد للسايكولوجيكال اتش او النيورولوجيكال ديس اوردرز اللي بتعمل الاتشنج، زي البرين تيومرز او الديجنراتيف ديسك ديسيزز، اللي بيلاحظوا ان العيان بيحصل له سكالب برورايتس لو هو عنده لا قدر الله ديسكات في رقبته. فبالتالي كل اللي قدامك دي انتر ميدياتورز او كيميكال ميدياتورز على اختلاف مسمياتها العلميه، لو هي سيتوكاين، لو هي بروتييزس، لو هي بيبتايدز او وات ايفر، وبتطلع من ديفرنت اورجانز او تيشوز زي ما حضراتكم شايفين. وبالتالي ده انتر بلاي، ما تعرفش مين بيزود مين، ما تعرفش الانسلت ابتداء جت في الكيراتينوسايت وبعدين الاميونولوجيكال هي اللي خلت الاميونولوجيكال سيلز بروليفريت وبعدين النيورولوجيكال سيلز بروليفريت، ولا ما تفهمش. فده اسمه الانتر بلاي، اللي هو بنسميها بالمصري كده الصد رده. يعني ايه؟ شوط الكوره ترجع لك، شوط الكوره ترجع لك، رايح جاي، ما انتش عارف مين بيقوم مين. بس يعني الدكتوره رانيا بتقول لك انت هتاخدني معاك يا دكتور. خدها معايا؟ لا ما خد بالك، هتيجي هنا، تيجي تقعد مكانك ان شاء الله قريب. يعني ان شاء الله يا دكتوره رانيا. حتى على الموت لا اخلو من الحسد. لا حسد مين يعني؟ ربنا يحفظك. فدي الايه الفكره كلها. طيب الريسبتورز لما تيجي تقرا في التكست قال لك هم نوعين كبار، حاجه اسمها جي بروتين كابلد، وفي حاجه اسمها ترانزيانت ريسبتور بوتنشال. دول التو كاتيجوريز، لكن في الحقيقه هي ان بص كده على الشمال، الهستامين ريسبتور تايب 1 وتايب 4، خدوها سكرين شوت دي. الكابا اوبيويد ريسبتور والمو اوبيويد ريسبتور، يعني واحد يزود الاتشنج والتاني يقلله. المو دي تزود والكابا تقلل، علشان كده بيبقى في بالانس داخلي ما بينهم. صح. وفي ادويه لو زودت واحد تخلي العيان يهرش، زي المورفين. الراجل اللي بيضرب مورفين ولا الحشاش ده يهرش احيانا بسبب ان المورفيا مش بس هيستامين ريليزر، ده بيحصل امبالانس على الريسبتورز دي جوه، تعمل اب ريجوليشن اوف ذا ريسبتورز. بالظبط، بعضها بيحصل له اب ريجوليشن وبعضها بيحصل له داون ريجوليشن. الجينس كاينيز اللي هو الجاك انهبيتورز اللي طالعه الجديد دي، وكلها اف دي ابروفد كمان في بعض الحاجات، ليها دور كانتي اتش. الاسيتايل كولين ريسبتور، يعني انت عايز تقول ان البوتوكس كمان ممكن يلعب دور في المانجمنت؟ ما هو البوتوكس بيقفل ده وهنتكلم على ده. النيوروكاينين 1 ريسبتور، والحاجه اسمها البار البروتييز اكتيفيتد ريسبتور تايب 2 و4، والليكوتراينز ريسبتور. عدد من الريسبتورز كبير جدا، وكل يوم بيكتشفوا حاجه جديده. واهميه انك تعرف ده علشان المانجمنت، علشان العلاج زي ما هنتكلم دلوقتي. دي صور انا جايبها من بيبر 2022 في الامريكان اكاديمي، حلوه عجباني. خدوها سكرين شوت وبكبروها وشوفوا بقى كل الخلايا اللي احنا اتكلمنا فيها دي، وكم الميدياتورز اللي طالع ده، ويقابله ريسبتورز بالشكل ده. فالموضوع في الاتشنج مش بس انتي هيستامين، مش بس ادي العيان تلفاست ولا اديله، لا ده الموضوع غير كده خالص. ولازم كل ما بتحدد الايتيولوجي بتاع الاتش سببه ايه، هتعرف تتصور المشكله فين والعلاج يبقى ازاي. عشان كده لازم تسمع المحاضره الاولانيه، انا جبت بقى انواع الاتشنج ده كله. قلنا ان في ديرماتولوجيكال ونيورولوجيكال وسايكولوجيكال وايفن سيستميك كامراض يعني، او كاتيولوجيز. ودي طبعا برضو تصوير كده او صوره حلوه ممكن تاخدوها سكرين شوت، برضو تلخيص للي انا قلته يعني. نيجي بقى للمانجمنت. طب ينفع نتكلم على علاجات وروشتات من غير ما تفهم اللي فات؟ يعني الكلام ده منطقي؟ لان في ناس تيجي تذاكر الكلام ده تستسئله وتقول لك ايه الدش ده
وبروتينز مادي انت وريسبتورز، ما خلاص خش اديني الزيتونه ونشوف هنعالج ازاي في الروشيت. ده انت هتتفاجئ في العلاجات دلوقتي، وهتتفاجئ ان انت عندك كرتونه قد كده مليانه علاجات تقدر تستخدمها. هنشوف، بس فهمك للي فات ده هيبني روشته مظبوطه جدا قوي خالص. ممكن الصوره اللي فاتت تاني، واحنا لسه ما قلناش حاجه. هجيبها لك اهو. دي الريسبتورز، ودي الصوره حلوه اهي، يعني انيميشن كده للي ممكن يحصل. ودي صوره تانيه برضو مهمه جدا خالص. استراتيجيه العلاج كالاتي بقى. هم 3 مبادئ في علاج الاتشنج ان جنرال بشكل عام، مش بس سكالب برورايتس يعني. اول حاجه انت لازم تحدد سبب الايتيولوجي، وده دورك از ا كلينيشن. انا جاي للمريضه القصه اللي بقول لك عليها دي، هو المريضه دي اتصور لو كان اتكشف عليها بماجنيفاينج لينس كويس وبديرموسكوب كويس، علشان انا قريت في الشات واحد بيقول لك هو اتشنج بس ما كانش فيه برايمري ليجن. على فكره اللايكن بلانو بايلاريز البرايمري ليجن بتاعه ايه؟ لا هو فيليكولايتس ولا هو باستيولز ولا هو حاجه، ده انفلاميشن في الهير فوليكل بينعكس على بيريفوليكولار اريثيما وبيريفوليكولار كاستنج وقشره، يعني very very subtle changes in the tissue. ان ما كانش معاك درموسكوب وفهم ان اللايكن بلانو بايلاريس بيجي بحاجات بسيطه زي دي وتشوفها بالدرموسكوب، ولا هتكتشف الا لما ينتشر ويسرح وتلاقي عمل سيكاترايزيشن او عمل سيكاتريشيا الوبيشيا مكانه. فتيجي تقول ياه هي دي كانها لايكن بلانو بايلاريس، لكن لما بتجي لك ايرلي ما بتشوفش فيها حاجه قوي يعني زي ما انت متخيل، ده العين بيهرش وبس. وبعدين لو بصيت بالدرموسكوب بتلاقي الدرموسكوبيك ساينز دي. فيبقى الايدنتيفيكيشن للايتيولوجيك سب تايب بالعربي يعني انك تشخص هل سبب الهرش ده انفلاماتوري شغل جلديه سورايسز، ولا سيبوريك درماتيتس، ولا اتوبيك اكزيما، ولا اتوبيك زيروزس في دماغ العيان. العيان ده اتوبي ودماغه بتاكله زي ما بيهرش في ايده. العيان ده لايكن بلانو بايلاريز، العيان ده تريبل سي اي، العيان ده عنده ايرلي ديسكويد تشينجز في راسه. يعني عندنا كجلديه حاجات كتير جدا، هل هو تينيا كابيتس، هل هو بيديكلوزس، هل هو كل دي اسباب هتشخص. فبالتالي لو عندك انفكشوس كوزس هتدي الانتي انفكشن دوت على طول، لو انفلاماتوري زي سورايسيس ولا لايكن ولا وات ايفر هتدي العلاج تو ذا بوينت. ولا هو سيستميك، انا براجع معاك المحاضره الاولى، العيان ده عنده هايبر ثايرويدزم او لا قدر الله ليمفومز او لوكيميز او دايابيتس وبيهرش، يبقى بسبب سيستميك او يوريميك. ده احنا عندنا النهارده حاجات في التوبيكال هتساعدك جدا في عيان اليوريميك برورايتس ده بيهرش في راسه وهو رينال فيلير. طب تعالجه بايه؟ يعني هو هيجي لك هو اند ستيج، هتقول له هتزحلقه يعني على طبيب البطنه؟ طب ما هو بيغسل، هو بيغسل كلى، وهيجي لك وهو بيهرش وهو بيغسل كلى، هتعمل له ايه؟ هنتكلم على المانجمنت دلوقتي واقول لك ايه التوبيكال اللي ينفع مع اليوريميك بيشنت ده. ليه؟ لان اليوريميك بيشنت له قصه معينه في الباثوجينيسيس وهنشوفها دلوقتي. او نيورولوجيكال زي ما قلت لك ديجنريتيف ديسك ديسيز، عنده برين تيومر لا قدر الله والاسباب المختلفه، او السايكولوجيكال اتش. يبقى الاول حددنا السبب. تاني حاجه النيورال والاميون كومبوننتس للاتش ترانسميشن اللي احنا عمالين نرغي فيه من الصبح ده. النيرفات مدى فهمك ليها ومدى قدرتك بالادويه على البلوكيد انك تقفلها، ولا الريسبتورز مدى فهمك ليها وقدرتك على البلوكيد انك تقفلها، ولا الاميونو موديوليتورز ومدى قدرتك على انك تعملها داون ريجوليشن او اب ريجوليشن على حسب. اخر حاجه الريكالسيترنت اتش بيحتاج تضافر العوامل، يعني هتدي كذا مع كذا مع كذا اللي هو اكتر من علاج في نفس الوقت. طيب دي صوره علشان الاوبيويد بس فاتني اهو يا محمد. بص انا عندي تو ريسبتورز للاوبيويد اكتيفيتي والاوبيويد اجونست ان جنرال، الكبه والمو. الكبه ده لو حصل له داون ريجوليشن والمو هي اللي عليت،
يبقى ده اسمه برو اتش ستيتس. يبقى لو عندي دواء بيعمل القصه دي هيزود الهرش. احيانا المورفيا تعمل دي، المورفين ومشتقاته. طيب لو انا اقدر اعكس، ازود، اعمل اب ريجوليشن للكابا اوبيويد اكتيفيتي او ريسبتورز واقلل من الميو، يبقى عندي ميو انتاجونست، هقلل الهرش وهعمل امبروفمنت. وده مهم في ال في العلاج. ده التوبيكال، دي صوره مجمعه للتوبيكال بروشتتك الحلوه دي، تقدر تكتبها للعيان. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 حاجات تقدر تستخدمها وموجوده وتقدر تستخدمها، بس ويتش اوف ويتش للاسف ما بنعرفش منهم غير الاستيرويد اللي فوق ده بس. وده اللي بيتكتب بقى البيتنوفيت سكالب لوشن وبتاع وشكرا. لكن هل تعلم ان الفوسفودايستريز انهبيتورز ليها رول؟ هل تعلم ان البوتوكس اللي احنا بواقي البوتوكس حتى اللي بنرميها دي ممكن تستخدمها؟ هل تعلم ان الكابسياسين اللي هو خلاصه الشطه الحمراء دي نقدر نستخدمها؟ الانستيزيا ودورها مش هتفهم بقى حاجه من الحاجات دي الا لما تكون فاهم باسو فيسيولوجي. ودايما انا بقول حاجه، لازم تفرق. لو معلومه في الكتاب ملهاش انعكاس اكلينيكي على المريض، انا بقول لك ما تقراهاش ولا تذاكرها ولا تعرفها. لكن معلومه ليها انعكاس، هينعكس في روشته او في توصيف او في تشخيص، انت مجبر تعرفها. فبالتالي في ناس بيجي بالعربي يعني يقول لك اللي فات ده هرش مخ وجع دماغ، ايه ده؟ ايه اللي احنا عمالين نقراه كاتبه ومو، انت هتقرفنا ليه؟ لا يا باشا، لازم تعرف ده لانه هينعكس على العلاج هتكتبه. فازاي هتبقى انت بتكتب العلاج وانت ما انتش فاهم؟ طيب ناخدهم واحد واحد. اكتر حاجه شائعه اللي هو الاستيرويدز. يمكن انت بتهرش في راسك اديها استيرويد. انت يعني من كتر ما هو احيانا ما بيبقاش حيلتك غيره في الروشته، او انت معتقد هكذا انك يعني ما تعرفش غير هو ده اللي بيهدي الاتش، يعني ما عندناش حاجه، هيعمل اتروفي وهيعمل مشاكل. احنا بنستخدم التوبيكال ستيرويد احيانا وبنعمله ابيوز. امتى استخدم توبيكال ستيرويدز بالمنظر ده وبالقوه دي؟ اتصور لو حاله لايكن بلانو بايلاريس حاكم، هو لازم تستخدم له بوتنت ستيرويد اب تو ان احنا بنحقنه. عيان اللايكن بلانو بايلاريس ده عيان يحقن كيناكورت، وانا بفضل الحقن جدا لانه بصراحه ما بيوقفوش غير الحقن. الفرونتال فايبروزنج الوبيشيا وهي احد انواع اللايكن بلانو بايلاريس، الفيرست لاين انك تحقنه. فبالتالي استخدام البوتنت استيرويد ده هيبقى حلو في ايه؟ في لايكن بلانو بايلاريس، هيبقى حلو جدا في الديسكويد ال اي، هيبقى حلو جدا في التريبل سي اي او السيكاتريشال الوبيشيا اوف انون اتيولوجي، حالات السودو بليد اوف بروك اللي بتيجي فوق دي، وهنبقى نعرض حاله برضو ممكن. طب السورايسز ده سؤال بقى، يعني انا بعمل معاك ديسكشن. هل مريض سكالب سورايسز هعتمد على التوبيكال ستيرويد الون في المانجمنت؟ لا. كذا الباثوفيسيولوجي اوف psoriasis we have multiple etiological factors. ايوه الله يفتح عليك. يبقى لما ترجع للباثوفيسيولوجي بتاع السورايسز اللي عملناه على اليوتيوب ده هتلاقيه موجود، والبيضه ولا الفرخه، وهتلاقي حاجات كتير وانترليوكنز ايه، هتعرف ان الاستيرويد دوره هنا محدود جدا. فانت هتستخدمه في مواقف محدوده، ويا حبذا يكون معاه حاجات تانية زي مثلا يعني الفيتامين دي انالوجز ان اتوبيكال جيل فورمولا علشان اقلل من السايد افكت بتاع الاستيرويد. وان في حاجات تانية كتير هتساعد وتقدر تستخدم حاجات تانية كتير. ده بس للتذكره. الكالسينيورين انهبيتورز من ضمن الحاجات اللي ممكن نستخدمها في السكالب برورايتس، والميكانيزم بتاعه ان هو بيعمل ديسنسيتايزيشن بقى للسنسوري نيورونز عن طريق الترانزيانت ريسبتور بوتنشال فانيلويد 1. يعني دي الحته اللي بيشتغل عليها. مشكله الكالسينورين انهبيتورز عموما انها بتبقى اريتيتيف في بدايه استخدامها، بيحرق. فلازم تعلم العيان ان ده عقار، انه ممكن فعلا يحرق، ولازم تستخدمه بكميات ابسط في البدايه، وتعمل حاجه اسمها اب اسكاليشن او جراديوال اسكاليشن، تزود الكميه وتزود الوقت بتاع الابلكيشن شويه.
طب احنا عندنا حاجتين في الكالسينيورين انهبيتورز عالميا ما عندناش غير اللي هو البيميكروليمس والتاكروليمس. البيميكروليمس الفورميوليشن بتاعه اللي انا جبت الصوره بتاعته ده اللي هو الإليديل، وده كريم. واستخدام الكريم فورميوليشن على السكالب اعتقد انه ممكن يبقى مصوغ شويه، لكن البروتوبيك ده اوينتمنت، ده مرهم صعب تطبيقه على الدماغ، هيعمل جريزي سنسيشن وهيلزق الشعر في بعضه وهيعمل لنا مشكله شويه. فعشان كده انا تعمدت اجيب صوره الايه الإليديل. حتى الصوره اه مو اي صوره كانت، لا يعني في انديكيشن. ايوه، فهو علشان تلزق المعلومه في الدماغ على طول. طيب الناس عماله تشغل الكاميرات يا محمد. ماشي. الانستيزيا في الحقيقه لما تدخل صيدليه مصريه وتطلب البتاع ده تقول له انا عايز رش، الراجل هيبص لك بصه عجيبه جدا الصيدلي، وانا بس بديك حته كده من تراث المصريين يعني. نعم. هيعتبر ان عندك بريماتور ايجاكيوليشن. ركز معايا، يعني آه. البتاع ده بيتصرف في الصيدليات المصريه لهذا الغرض. يقول لك خد ده، اصل ده المرسوم عليه طور ولا مرسوم عليه ايه، لانه هو البراندز دي فعلا مرسوم عليها رسومات كده وبتسوق للبريماتور ايجاكيوليشن. الا انه احنا ممكن نحتاج الزيلوكين لوشن عفوا سوليوشن والبخاخات دي في حالات النيورولوجيكال والسايكاتريك برورايتس. يعني انا لو عندي نيورولوجيكال اتشنج ده انا هديله ستيرويد ليه؟ خالص. انت مش ولا هيفيده، بالعكس هيضره، هتعمل له اتروفي في السكالب وهيسيبك ويروح لغيرك. اصل احنا ما نعرفش غير البيتنوفيت سكالبلوشن. لا، في الحاله دي لو تشخيصك دقيق وعارف ان ده سببه نيورولوجيكال من ضمن لستة النيورولوجيكال كوزس اللي في المحاضره الاولى يا باشا، ببساطه هتدي له ده، تقول له هات رش الزيلوكين ورش مره الصبح ومره بالليل. مش كده وبس، ده انا عندي صيادله معرفتي يعني بيركبوا لي التركيبه اللي انا جايبها لحضراتكم دي، اللي هي كيتامين اميترابتايلين ليدوكايين 2.5% ايكوال اماونت، يعني كل واحد 2.5% في المجموع الكلي البخاخه دي، وبتتركب على ايثانول ولا حاجه زي كده، وتتعمل توبيكال ابلكيشن، بتحسن جدا من البرورايتس. مش بس هنا، يعني تخيل حالات البوست هيربيتيك نيورالجيا، والبوست هيربيتيك نيورالجيا بيبقى معاها مفهوم اسمه سكالب ديسيزيا، مش بس سكالب برورايتس، اللي هو ميكس ما بين البين والاتش، والكلام ده قلناه في المحاضره الاولى. بين واتش. طب بلاش حالات الترايكودينيا عاده بتستجيب للعلاجات دي. يبقى بالتالي الناس بتبعت على جروب التليجرام ليه؟ مالناش دعوه. فبالتالي التركيبه دي لو عندك صيدلي يعملها حضرتك، اللي هو كيتامين اميتريبتايلين الليدوكايين، ده كويس جدا. بس خلي بالك انك ما تستخدمش ده على مساحات كبيره علشان السيستميك ابزوربشن وبيعمل توكسيك انكفالوباثي لا قدر الله، ودي حالات ريبورتد يعني. لكن لو تستخدمها على لارج سكيل، على سمول سكيل زي سكالب ولا بوست هيربيتيك نيورالجيا ولا حاجه، ده ممكن تبقى من الحاجات المفيده جدا. يبقى ده ادوات علاجيه، يبقى دي ثالث اداه علاجيه تقدر تستخدمها. نيجي بقى الكابسياسين. خلاصه، شايف انا مصور لك ايه؟ خلاصه الفلفل الحريق، بيسموه الفلفل الحريف باللغه الفصيحه. الحريف؟ ما اعرفش الترجمه، والله انا على جوجل بيكتب كده، ما اعرفش ده حقيقي ولا لا، وبشوفوه. او الفلفل الاحمر ده، حتى سبحان الله دي السيدز ودي الممبرين ودي، ما علينا. الكابسياسين ده اولد از جولد من الحاجات القديمه جدا المذكوره في كتب الجلديه، ونادرا لما تلاقيها كعلاجات للاسف. كان موجود عندنا كريمات فيها كابسياسين بس قلت جدا. طيب الكابسياسين خلاصه الشطه يا راجل بتعالج الاتشنج. ده احنا لما بنحطها بتعمل اريتيشن، ده احنا لما بنحطها ساعات بنعالج بيها الالوبيشيا ارياتا. صح الكلام؟ صح. فازاي هتحطها از انتي اتش؟ عشان هي يعني بتعمل ايوه، تعمل مصمة، يعني تخلي الجسم يتوه، يخلي الجسم يتوه. الله يفتح عليك. طيب بصوا بقى المواضيع دي، ركزوا بقى في اللي جاي لان الكلام ده مش موجود في الكتب قوي يعني. احنا عندنا علم اسمه الهوميوباثي، العلاج بالمثليه.
ما تفهمونيش كلمه مثليه دي غلط، علشان بتتفهم غلط اليومين دول، دي الأيام الترجمه دي. الحرفيه. العلاج المثلي. يعني ايه الكلام ده؟ بص كده، دي مصطلح اسمه الهوميوباثي. الهوميوباثي ده بيقول لك ايه؟ انت عندك برد، من اعراض البرد كونجكتيفايتس وتيرنج وبتاع، طب انا هعالجك بخلاصه البصل. ليه؟ لان البصل في الطبيعي لما تيجي اقدمه لمحمد، محمد هيعيط وهيدمع وهيحصل له كونجكتيفايتس. صح. فبتعالج العرض بنفس الشيء اللي يعمل نفس العرض، فالجسم يحصل له كيور. فداويها بالتي كانت هي الداء، هي الداء. ايوه، فداوها بالتي كانت هي الداء. العلاج المثلي، يعني خلاصة هذا العلم، عشان ده علم على فكرة، حلو. والعلم ده له ناسه وله منشئه وهنتكلم فيه دلوقتي، وله تطبيقاته عندنا في الجلدية اللي انت ما بتكلفش نفسك تقرا شوية بس يعني فيها، يعني زي الكابسيسين ده، اقول لك ازاي ده اريتيشن ونعالج بيه. يا حبيبي نرجع كده سلايد واقرا، وهقول لك بقى تاني. الكابسيسين بيأجونايز وبيديسنسيتايز الريسبتور ده اللي هو الترانزيانت ريسبتور بوتنشال فانيلويد 1. يعني ده الاكتيفيشن بتاعه بيعمل اتشنج وبيعمل احيانا الديسيزيا والبين، ولكن انت بتعمل له كونسامشن. يعني في البدايه بيحصل ده، لكن بعد كده بيحصل داون ريجوليشن وديسنسيتايزيشن، والريسبتورز دي بالعربي كده بيجي لها تناحه، بتتعود، بتكسر. فهي دي المقصود بكلمه ديسنسيتايزيشن. فبالتالي له انتي بروريتك افكت، وكمان بيساعد على علاج البين. فعشان كده الكابسيسين ده مكتوب كاز انتي اتش واز انتي بين في البوست هيربيتك نيورالجي. فبالتالي مشكلته انه بيعمل انيشيال بيرنينج ابلكيشن، في البدايه تحطه يوجع اكتر ويهرش اكتر، لكن مره في الثانيه في الثالثه يخلي يحصل ديسنسيتايزيشن للريسبتورز اللي انا بقول لحضرتك ده عليه. مش بس كده، ده لو انه بيشتغل على الهستامين والبار اللي هو البروتييز اكتيفيتنج ريسبتور، والسبستانس بي بيشتغل على دول وبيعمل لهم داون ريجوليشن. الله، ده في باتش فيها كابسيسين 8%. لو انت عندك بوست هيربيتك نورالجي هنا تلزقها وتنام بيها. صح. يبقى ده اكبر دليل على موضوع الهوميوباثي. فمره سالت واحد بقول له يعني ايه هوميوباثي؟ ما عرفش. قلت له ما فيش تطبيقات، يعني ايه الهوميوباثي؟ ما عرفش. قلت له انت مش عارف حاجه اسمها العلاج بالمثليه، فهمني غلط بس. يا دكتور يعني الايام دي خطره، الايام دي خطر الكلام ده صحيح، بس دي الترجمه الحرفيه. اسمه العلاج بالمثليه يعني الشيء فداوها بالتي هي الداء يعني. فبالتالي البيزك بيليف بص behind homeopathy is like cures like، حاجه هتعالج نفس الحاجه. يعني ايه؟ ده كتاب وقع عندي، ومستوى الدكتوراه ايه على فكره، ده بيزك يا جماعه. الكتاب ده عندي في البيت اهو، بص دي صوره اللابتوب بتاعي انت عارف. والكتاب ده عندي لقيته في المكتبه كده. كتاب؟ ده كتاب في الهوميوباثي اهو، اندرستاندينج. كتاب والله عندي في مكتبتي، بدي هسلفه لك بس ترجعه تاني. الكتاب ده وجايب صوره الراجل اللي هو الف العلم ده. ما انت لازم تبقى فاهم. لا، اللي كاتب لزقه النمر الدكتور ملهم عمران اهو، يقول لك لزقه النمر فعلا. لزقه النمر دي ما بتتباع وفيها كابسيسين. طب بتشتغل ازاي؟ ما هو عيب علينا كدكاتره جلديه ما نبقاش فاهمين. الراجل ده هو اللي اسس للعلم ده. الراجل ده الماني، هقول لكم اسمه دلوقتي، اسمه صامويل هانمان او حاجه زي كده. قال لك ببساطه شديده ان الشيء اللي بيعمل العرض احنا نجيب نفس الشيء ونعالج بيه الجسم. زي المثال المشهور قوي، وده بيزك كونسبت عندهم. انت بيجي لك برد فبيستخدموا البصل في علاج البرد والحساسيه. البصل نفسه، شم البصل بيعمل نفس اعراض البرد تمام. فبالتالي انت عندك برد وانا هديك شيء يعمل نفس اعراض البرد فتقوم تخف. صح. وده مثبت علميا، مش كلام يعني كده يعني. طب هقول لك مثبت علميا ازاي. هو هنا عايز يقول لك اهو ان انت لما عينك بتلتهب وبيجي لها الرجي، انه بيعالجوا ده بخلاصه البصل الاحمر، الريد اونيونز. طيب انت عارف ان في كريم زي ده، مش هقدر اقول لك اسمه يعني، او كريم
وغالي جدا في مصر، ومن الشركات الفرنسيه والعفريتيه. بيستخدم بوست بروسيدر بعد الفراكشنال ليزر وبتاع، وفيه الارنيكا اللي مكتوبه تحت دي. طب انت عارف الارنيكا ده، نبات الارنيكا ده اصلا مهيج، اريتيتيف. وبقول لك اصله في خلاصه الارنيكا، حتى هو اسمه كذا ارنيكا، يعني كده اعتقد الناس عرفوه. يجي المندوب يقول لك ويجي الارنيكا دي المندوب بتخفف. ده الارنيكا بتخفف، لكن هو الارنيكا از irritative بلانت او اوف بلانت اوريجين او بوتانيك. بس قال لك لما تستخدمها جسمك هيقل في الاريتيشن. هو ده تطبيق على الهوميوباثي اللي احنا بنتكلم عليه ده. طيب في حاجات كتير فيها البويزون ايفي والحاجات دي، وانت عارف قد ايه هي بتعمل اريتيشن، وبرضه اهو الناس بتقول لك بتقلل الكدمات. لا، هو الارنيكا از irritative بوتانيك. اضف الى معلوماتك، فده بيبقى تطبيقا للهوميوباثي. لما انا بحثت في الموضوع لقيت الموضوع على الباب ميد اهو، والريسنت ستادي قال لك therapeutic effect of topical administration of red onion extract in a murine model of allergic rhinitis. جابوا الفئران التجارب عندها الموديل بتاع الالرجيك راينيتس، وادوا لها الاكستراكت بالانستليشن في النوز، لو ان الاعراض بتقل جدا. عملوا كمان الانترليوكنز والحاجات دي، عملوا لها اسسمنت اللي هو بتقل في التيشوز بسبب القصه دي. وده كان الكونكلوجن بتاع البيبر. Topical administration of onion extract could significantly reduce allergic rhinitis symptoms. The evidence-based science. يبقى الجماعه بتوع الهوميوباثي دول نوعا ما عندهم حق. طب اقول لك حاجه، هو المشكله دايما في سوء الاستخدام. هم الناس دي، دكتوره الهام بتقول لك الصوت بيقطع. المشكله ده الراجل اللي اخترع العلم ده اهو، اسمه سامويل او سامويل هانمان. وده الماني. خلاص. بيجيبوا المستخلصات طبيعيه من بعض الحاجات اللي هتعمل لك نفس السيمتومز بتاعت المرض اللي هو عايز يعالجه. واخد بالك؟ ويحطوها بتركيزات صغيره جدا، ويعملوا لها شيكنج كده، ويقول لك ده الهيلينج اسنس، وادهن بقى حضرتك واستخدم ده. انتوا سامعيني يا جماعه ولا ايه؟ قال لك الصوت بيقطع. النت. ايوه رجع. طيب، فبالتالي ده اساس علم الهوميوباثي. احنا طبعا مش بنروج ليه ولا حاجه، ده حاجه موجوده، فبس هو طبعا بيبقى في سوء استخدام للقصص دي للاسف الشديد. وبرضه مش كل العلم ده كلامه صحيح يعني، بس بيبقى في بعض التطبيقات في شغلنا يعني. نفس فكره كمان الديسنسيتايزيشن ثيرابي، لما يبقى انت عندك حساسيه لشيء معين، وياخدوا جرعات صغيره يحقنوك بيها لحد ما يحصل لك حاجه اسمها توليرنس او immunological tolerance، او ده تطبيق اخر للهوميوباثي. يبقى لما نيجي نسالك بقى الهوميوباثي ده يا باشا تبقى عارف عنه، عن هذا العلم وتطبيقاته. البصل بقى والكابسيسين والعالم دي. الكانابينويدز، استخلاصات الحشيش، وكان في بيبر معمول على هذا الكلام. الماده الفعاله اللي هو الان بالميتويل ايثانولامين ده بدات تبقى كوميرشالي افيلبل، بقى اللي هو خلاصه الكانابينويدز على هيئه كريم، وبيعالج. وده اتعمل يعني راندومايزد كنترولد ترايلز، اتعمل عليه ستاديز كمان على الاستياتوتيك اكزيما، نوع من انواع الاكزيما، وكمان شغالين في تطبيقاته على الاتوبيك اكزيما وحاجات زي كده. فده كمان مش يعني موجود، بس مش عندنا للاسف، ما عندناش ده. ده من الحاجات الجديده خالص، الفوسفو دايستريز انهبيتورز اللي هو الكريسابورول ده. وده خلاص معمول كاوينتمنت 2% اللي هو الايوكريزا، وده موجود وبيعالج الاسوشيتد اتش للاتوبيك ديرماتايتس. الناس اللي بتهرش في راسها وهم اتوبكس وما بتبقاش عارف لهم علاج غير انك تدي لهم برضه توبيكال بتنوفيت سكالبلوشن او وات ايفر، وبرضه يحصل اتروفي ومشكله. فده من ضمن الحاجات اللي ممكن تستخدم كعلاج. كمان مود هيلينج عم يستخدم، وبيستخدم في السورايسيس اللي هو اخوه الثاني، بس طبعا بيبقى سيستميك، اللي هو الابريميلاست. هو قصدي الجليسابرول هذا مشهور وتركيا كثير يستخدموه. بالظبط كده، بس هو مش في الايجيبشن ماركت، مش موجود حتى الان، لكن موجود يعني. موجود. نعم.
الدوكسيبين ده واحد حاجه عظيمه. الدوكسيبين ده للاسف مش موجود برضو، كان زمان موجود في الايجيبشن ماركت از تابلتس، وبعدين حاليا مش موجود. ده واحد من التراي سايكليك انتي ديبريسنتس، وبرضه استخداماته كتيره جدا از انتي اتش واز بوست هربيتك نيورالجيا وحاجات كتير جدا از سيستميك. معمول منه توبيكال فورمولا 5%، وبيقال ان هو بيريديوس الاتش عن طريق الاتش 1 والاتش 2 ريسبتور انتاجونيزم. واشتغل في على حالات الاتوبيك ديرماتيتس والكونتاكت واللايكن سيمبلكس كرونيكس. كل دي حاجات انه بيشتغلوا عليها، بس ما تدهنوش على اكتر من 10% من مساحه الجسم علشان السيديشن والدراوزنس والسايد افكت بتاعه. طيب البوتوكس، تخيل لو عندك حاله نيورولوجيكال اتشنج في السكال وتقوم حقنها بوتوكس. البوتوكس كل يوم بنكتشف فيه حاجه جديده. يعني انا شخصيا بدات ادخله بروتوكول عندي في علاج الروزيشيا، بروتوكول في العياده دي، ان انا بحقن الميزو بوتوكس في الروزيشيا بيجيب نتائج فوق الروعه. صحيح له ريباوند في بعض الحالات، للامانه العلميه هو بيعمل ريباوند، يعني العين يتحسن قوي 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 بس يجي يحصل له ريلابس. بس ده بعتقد ان العيان لما بيلاقي الواو افكت بتاعه جدا بيبدا يخربها بقى، ياكل زي ما هو عايز ويشرب زي ما هو عايز ويطلع للشمس، فبيحصل ريلابس عنيف. لكن البوتوكس واعد جدا في الامراض اللي هي فيها ابيثيليال نيورولوجيكال انتربلاي زي روزيشيا. لو انت ترجع للابديتس في الباثوجينيسيس او الباثوفيسيولوجي بتاع روزيشيا، هتلاقي ان الموضوع ابيثيليال اميونولوجيكال انتربلاي مع الفاسكولار دي ريجوليشن اللي بيحصل. فبالتالي حقن البوتوكس وانك تقفل الاستايل كولين ريسبتورز في عيان الروزيشيا ده بيفيد جدا مثلا. لكن هو كمان في حالات النيورولوجيكال برورايتس وسكالب برورايتس ينفع جدا. يبقى احنا لو مش عارفين ان الاستايل كولين ريسبتورز بتلعب دور في الاتشنج في بدايه المحاضره، مش هنفهم ليه البوتوكس بيشتغل. صح. الجديد بقى حته الجابا بنتين. طبعا الجابا بنتين مازال حتى الان في مصر نقدر نصرفه للعيانين، وان كان قريبا من وجهه نظري هيدخل جدول زي البري جابالين اللي هو الليريكا، كنا نكتبه باريحيه. للاسف من سنه كده دخل جدول اول بقى زيه زي الترامادول والحاجات دي، معرفش نكتبه دلوقتي، وكان رائع جدا. الجابا بنتين يعني اعتقد انه على وشك كمان الدخول نتيجه الابيوز. الناس للاسف الشديد بتضرب هذا العقار يعني. فالتوبيكال جابا بنتين ب 6% بيريديوس اليوريميك اتش. يعني الناس اللي عندهم اليوريميك برورايتس، ربنا يحفظنا ويحفظكم، او سكالب برورايتس، ممكن يتعالجوا بالجابا بنتين كريم. وفي بعض الصيادله هنا في مصر بيعملوه بالتركيز 6%، وفي ناس بتشتغل على 10% as a topical formulation. لا هو مش موجود ك كوميرشال، يعني هو لازم يتركب، لازم صيدلي يركبه تركيب، لكن هو مش موجود يعني بشكل ايه كوميرشالي افيلبل. بس احنا كده خلصنا الايه المحاضره بتاعت النهارده. فاتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا، ودايما زي ما قلت لحضراتكم العلم اللي ما تستفادش بيه انا بقول لك اهو ما تذاكروش. لازم كل معلومه يبقى ليها انعكاس على مريضك از كلينيشن. لو انت ريسيرشر او باحث اكيد المعلومات الدقيقه هتفيدك في الريسيرش، لكن احنا هنا بنعلم ان هاو تو بي ا جود كلينيشن. فما تجيش تهرب من جزء الباثوجينيسيس والباثوفيسيولوجي والابديت فيه وتعتبره انه يعني هرش مخ او حاجه يعني بتتعب دماغك. لا، ده من خلالها بيشتغلوا على الابديت الدوائي حتى لو هي ادويه قديمه، وبيعاد توظيفها في الامراض دي. زي الدوكسيبين مثلا، الدوكسيبين ده دواء قديم جدا لدرجه ان هو كان موجود ودلوقتي مش موجود، يعني حاجه قديمه. الجابابنتين كمان دواء قديم، لكن فهمهم ان في نيورولوجيكال ريسبتورز معينه وفي نيورولوجيكال بيبتايدز معينه وسبستانس بي، والجابابنتين يقلل الكلام ده هو، فبالتالي يدي لك فرصه لعلاج مريضك حتى لو باوف ليبل
يوز، واحنا معظم شغلنا الحمد لله اوف ليبل يوز. والدكتور جاب بنتين جديد، انا كنت اعرف بس سيستمك جاب جابابنتين بس توبيكال التوبيكال 6% تركيبه اول مره. 6 أو 10، يعني في ناس اشتغلوا على ال6 وفي ناس اشتغلوا على ال10، فموجود. انا حتى بكتبه لبعض الصيادله هنا بيعملوه، بس طبعا ساعات بيطلبوا اجر عالي شويه علشان هو بيضطر يهلك عدد اقراص او عدد كبسولات كبير عشان يعمل لي كميه للمريض، لكن ساعات بنلجأ لده علشان نقلل السيستميك توكسيستي طبعا للمريض. اللي اتكلمنا احنا من شويه في البوتوكس لو تفتكر، وادي حاجه اهو من استخدامات الميزو بوتوكس. فكل يوم في الجديد، بس اللي يدور ويلاقي. دكتور شوف صراحه يعني انا نيابه عن كل العيانين، بس والله يعني اليوم كان متعب والحالات كثيره جدا. والله يساعدك بصراحه، وكمان محاضره يعني جزاك الله عنا كل خير. الله يخليك. انا ناطق باسم الموجودين. لا انت لازم تجمد كتر كده، خيرك ده النهارده والله. يوم خفيف على فكره، انا احنا بنهزر يا راجل. والله ربنا يعينك. الله يكرمك، الله يخليك يا ربنا دكتور يعينك احمد. ويحفظك يا دكتور. الله يحفظكم. كل اسبوع وانتم طيبين ان شاء الله. نحاول نرفع المحاضره دي على اليوتيوب عشان الكل يستفاد بيها. اشوفكم على خير الاسبوع القادم ان شاء الله. خليكم على جروب التليجرام معانا، لو في حالات معاكم حطوها وبنحاول نتعلم يعني. ونشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله. السلام عليكم. السلام.